سيد علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه أيال ويدي كيف كان حبكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم نبي محمد جعل كاجعليديني قابك أيو أها بل ناصوره أو مركز ناشق وحجر كان والله أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا ومن الماء البارد على الظمأ والله وحو أها نبي محمد صلى الله عليه وسلم مد آنو كجعلناهي هانتدا يدا أبدك يغا والدك يغا هويوينك يو إيبيها قبو إيدا أولو ميهي لعبو وحكو حكسي سيد أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه مالنتي النبي كيري صلى الله عليه وسلم هجرة النبي محمد وأنكو راعو مركو نبي كيالي وكي أوي سيد أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه فرحا برسول الله ومحبة للصحبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم إيضا هذا هجرة سعي أهيد أخضر هجرة وأخضر سفر في تاريخ سفر كي وخطرته يدبعته بدنا إسبيمين تو إيكا تاريخ ده وأها أفر بقول يتبن كيلومتر مركزي لسعون أيو أو لراع أيو تكله لنا والبلغار رادين أيو روح كوكيلا نلل أما جيري كسوش يجا أما كوكيلنا بقول ليه فوقيلا مركزي لا تلمامي الله بلن قاضي هو عائشة وحيتري فوالله ما شعرت قبل ذلك اليوم أن أحدا يبكي من الفرح حتى رأيت أبا بكر يومئذ والله بان كدارتي مالين تاكهر ما اندرين سنين إن فرحد أوجد للأويو إلى أن كأركي آبهي أو مالين تا فرحد أوجد للأويو هجرة خطرتا بدن لي أيا هدنا نبقى إنو أراعو أوجد للأويو وكفر حسيهي محبة النبي صلى الله عليه وسلم oo meel dheer ka gaadhay awgeed حبب إلي من دنياكم ثلاث كلكم نبي يري النساء والطيب وجعلت قرة عيني في صلاتنا سيد أبو بكر وحو يري وأنا يا رسول الله حبب إلي من الدنيا أنا الرسول كي الله الدنيا ده صدح شيء بالي جعل سيي النظر إلى وجهك وجهك شرفت بدن إن إيغو وجمع المال للإنفاق عليك يا إن حول أوروريو أن حول إسكو كانوا سيان أديك كوجو بحيو كوجو هيليو كوسيو كوجو قرب استاغو يا والتوسل بقرابتك قرابة هذا إن كوجو صور دوادو نبي محمد صلى الله عليه وسلم أو حريرنتا يا جعيلك أن قرابة هذا جعلهن حريرنا يو إن أكتادا كجهلو شرف أو أن كوجو صور دوادو أو أد نبي محمد يجعلاتي